اقول لك هاي الزبالة وين ما اروح قدامي، بعد اريد زبالة ماكو بالشارع. تمام؟ تمام. يلا. اريد 1000 اشتري بيه مي. تريد 1000 تشتري بيه مي؟ ايه. ولك احنا تو مرشحين، شوفوا جيوبي فارغة ما بيها اي 1000. ان شاء الله لو فزنا بالانتخابات بخير والدلل، وخليك حماية وراي. تمام؟ يلا مشينا، بس هاي الزبالة ما اريدها. بابا بابا الحق الحق. ها شكو صار؟ اجى النائب. اي هم زين اجى، احنا غير منتظرينه من الصبح. يلا كل الهلا بيه، خليه يجي. شباب اجى النائب وانتم لازم تطلبون مطالبكم، اي مطالب صحيحه انتم تطلبوها. شو تريدون من النائب يسوي لكم، وانا القائد مال الحملة مالته، شو تريدون احنا بخدمتكم. السلام عليكم. السلام عليكم يا شباب. طبعا اليوم انا اجتمعت بكم انفذ مطالبكم وانا مرشح. شكو راح شيء تطلبونه انا حنفذه. شارع ما مبلط وواحد ما متزوج انا راح ازوجه. كامل علي. شكو شيء انا حنفذه. انتم بس شنو انتخبوني. تمام يا شباب؟ انا ما اجتمع بيكم ما راح تنتخبوني، لا تنتخبوني. بعد اللي ازوجه شو يريد من عنده؟ غير راح ازوجكم. احنا انا ما متزوج. انت ما متزوج؟ اعتبر نفسك تزوجت. بس شنو جيب لي 10 بطايق انتخابية خاطر ازوجك. سمعتني؟ اعتبر نفسك تزوجت بعد. بابا بابا شوف هذا المرشح ملابسه مشققه. هذه لا تخافين عليه، ايش بيك؟ هسه يفوز بالانتخابات ويشتري اخر موديل ويلبس ملابس تخبل. انت خافك على نفسك، لا عندنا بيت وعايشين لا بيت ولا شيء وفقره، صدق كذي. بابا بابا اذا انتخبوا مرشح كل شيء يعطونه حتى فلوس. اي بابا كل شيء يعطونه، انت بس تمني فلوس بيت بابا بابا ما طول احنا ما عندنا بيت، خلي يشتري لنا بيت. اي بابا ايش عبالك كذب؟ اخيرا يا الله راح يصير عندنا بيت بالعراق. مريومه راح اقول له احنا حاطين بالايجار. اي قل له قل له قل له احنا حاطين بالايجار. استاذ طبعا احنا حاطين بالايجار، اذا هاي تقدر تشتري لنا بيت واحنا ننتخبك. اي حجي اتدلل، جيب لي 10 بطايق وانا اشتري لك احسن بيت بالمنطقة، اي منطقة تعجبك. صدق كذب؟ انت انتخبني وجيب جماعتك وجيب لي 10 بطايق وجماعتك بصفك هم 10 بطايق واحنا ان شاء الله نفوز. بابا بابا مو عندنا النائب قال اشتري لكم بيت؟ ايه واحنا انتخبناه وفاز، خلينا نشوفه والله يشتري لنا بيت لو لا، مو بس انتخبناه وفاز. يلا مشينا. ايه خلينا نسال هذا الحماية. السلام عليكم. وعليكم السلام اخي، تفضل. يابا احنا جينا نشوف سيادة النائب لان فاز بالانتخابات، قال بس افوز اشتري لكم بيت، وهسه هو فاز، بس خلينا نشوفه حاكي موجود هو. حبيبي المسؤول هسه ما فارغ لك، انت صدق انت جاي هسه انت واذا فاز يعني شنو؟ حبيبي المسؤول هسه حاليا ما يستقبل اي واحد، تقدر تجينا بغير وقت. زين انا راح اعطيك خبر، هسه شوف الحماية جوا، وانت روح حبيبي روح هسه ما يجي، بعدين روح عزيزي روح. شنو السالفة؟ غير قال بس افوز بالانتخابات. روح روح بعدين. استاذ علاوي شنو هاي الهوسه؟ سيادة المسؤول اجون هنا هذول جماعة يشوفوك وقلت لهم سيادة المسؤول مشغول هسه فطردتهم بعدين يجون. مو وقتهم. هم زين طردتهم. اي خي يروحون خي يولون. سيادة المسؤول ترضى الحماية مالتك يدفعني وانت قلت بس انتخبوني بنفوز اشتري لك بيت، شنو سالفتك؟ شو قمت تطرد؟ حرس تعال خذوه. شنو السالفة؟ خل احكي وياك. وانا فارغ لك بس الك انا، يلا روح منا الحرس خذوه. ما اريد اشوفه ما اريد اشوفه. انت مو قلت تعطينا بيت؟ شنو اعطيكم بيت انا؟ انا فارغ لكم؟ بس خل احكي وياك. انت مبين عليك ما تجيب العين وغاتي. يلا امشي منا ما اريد اشوفك. وانا اشتري لك احسن بيت بالمنطقة، اي منطقة تعجبك. صدق كذب؟ انت انتخبني.